مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم باش نقدم لكم وصفة على طريقتي أنا. صدور الدجاج ملفوفة بالبيض المسلوق والبقدونس والمعدنوس. وقبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش اللايك والكومنتير والسبسكرايب والشير. ونبداو. عندنا هنا كمية من صدور الدجاج، وعندنا هنا بصل، وعندنا هنا معدنوس او بقدونس، عندنا هنا بيضتين هذوما باش نسلقهم نطيبهم في الماء. نستحقوا هنا الكليل المطحون، الكركم، الفلفل الاحمر، كمون والملح. تويكا باش نطبخ صدور الدجاج في الماء. نرميو معاهم شويه زيت وزيت زيتونه وشويه ملح وشويه كركم ونخليهم على نار هادئه. لحظه صغيره، راني صدور الدجاج باش نخليها طيب نص استواء، معناتها مش طيب كلها، على خاطر بعد ما نلفوها باش نطيبها على البخار. معناتها باش طيبها على البخار، يعني انا تويكا باش نعملها نص استواء فقط. بعد ما طحنت البصل والمعدنوس عصرتهم مليح بيدي، على خاطر معروف البصل معناتها يسيب الماء. وانا في الوصفه معناتها يلزمني نحي منها الماء باش ما تفسدليش صدور الدجاج. معناتها انا عملتهم هكاكا وعصرتهم بيدي باش نحيت منهم الماء. صدور الدجاج هاني طحنتهم نصف استواء. تويكا باش نكوهم كما قلت لكم. عندنا هنا الكليل والكركم والفلفل الاحمر وكمون والملح. تويكا باش نضيفوا لهم ونخلطوهم توا باليدين. خلطوهم بالباهي. وانا راني نعملها نصف استواء باش نسرع عملية الطبخ نتاعها بعد كي نطيبوها على البخار. اما تجم معناتها من الاول طيبها معناتها من غير ما طيب صدور الدجاج نصف استواء. اما انا هذه طريقتي باش معناتها ما تبطاش، تكون في ساعة سهلة وسريعة وما ما تاخوش وقت باش طيب ليها على البخار. انا هنا تويكا باش نخليها ترتاح هكا 10 دقائق باش تتشرب الفيح نتاعها. البيض المسلوق عندنا هنا حضر. نسحقوا هذايا تويكا باش نطرحوا عليه البلاستيك صدور الدجاج، البابي الاليمونتير هذا نحلولك. وتويكا هنا حضرنا الورق الغذائي انا وامي. هاي باش نحطوه على الطاولة. حطوه على لا الطاولة. هذا معرف. لحظة، حطوه هكا على الطاولة. تو بعد ما حضرت هنا معناتها هذايا البلاستيك الغذائي، تويكا ناخو هكاكا صدور الدجاج ونطرح هكا بيدي. طرحوها هكا باليد. المهم معناتها تكون هنا يلزمني مستوية باش ما يقعدوش هكا معناتها شكلهم هكا مش مستوي بالباهي. تويكا اني استويتها بالشكل هذايا، استويناها هاي بالشكل هذا. تو باش ناخذ حشو هذا اللي عملناه البصل والمعدنوس او البقدونس هاي ونطرحو هكا فوقها هكا على الشكل هذا. نوزعو. هي راهي وصفة بنينة وجربوها بنينة برشا، تحسن تجربوها. نجمو معناتها في عوض نستعملوها بصدور الدجاج نعملوها باللحم.
واحنا بعد ما رميت الحشو عندنا هنا كعبتين بيض مسلوقين في الماء. انا باش نقسم هنا على جهتين، هنا لي بالبيض خاطر فما شكون ما ياكلش البيض، صفار. شكون ما يحبش بالبيض. لصقوا هكا البيض لبعضه. انا باش نعمل الجهه هذه بالبيض والجهه هذه بلاش بيض، خاطر صغاري فما اللي ياكل بيض وفما اللي ما ياكلش بيض. وتويكا باش نلفوها هكا، حاولوا نلفوهم هكاكا. اي واللي يحب يضيف الزيتون اللي يحب. نجيب لك زيتونة. لحظة، قالت نور نضيفوا الزيتون واضفنا الزيتون كما قالت نور. خاطر الزيت يعطيها بنة اكثر. باهي تويكا باش ناخذوا من الاجناب هكا ترينوا من هنا. هاي تويكا باش نحاولوا هكا نلفوها هزينو، نلفوها هكا كيما هكا، نلفوها هكا. سيدنا علي. نحاولوا نسكروا على البيض هكاكا. نوريكم هكاكا احنا عندنا هنا سايبين، حاولوا ان نسكروها. احنا لنا ما حابينش نعمل الكبار هذا على خاطره فيها طرف هكا مالح شوية. هاك انا لفيتها هكا ونعاود نزيد نلفها. هنا راني بدلت راي، فضلت اني نلف متاع البيض وحدها واللي بلاش بيض وحدها. تويكا باش نلف هذه هكا نطلعها هكا على البيض ونكبس عليها هكا مليح باليد كيما هكا، ننزل عليها هكا بيدي ونكمل ندورها. زيت لفيتها وضغطت عليها، كمل. دونك هنا انا لفيتها تويكا باش نضغط عليها من الاجناب. هكا هنا انا غلقتها مليح باش نزيد نرميها معناتها بالبابي الغذائي ونحطها على طيب على البخار وبعد نوريها لكم كي تحضر. تويكا باش نحطها طيب على البخار. صدور الدجاج الملفوفة هاي حضرت، حطيتها حتى تبرد وبعديك نقصوها. هنا راني قصيتها، هذا من اللي بالبيض واللي هنا اللي بدون بيض. هذه كانت صدور الدجاج الملفوفة بالبيض والخضار البصل والمعدنوس. ان شاء الله وصفة اليوم عجبتكم وما بقى لي كي نقول لكم بسلامة.